وصلت القوات الفرنسية لطولون تحت قيادة الجنرال كورتو، وانضم ليه ما يقرب من 14 ألف رجل من فرق الجيش المختلفة بعد نجاحهم في إخماد الثورات في مناطق متفرقة في فرنسا. ولكن المشكلة الأكبر اللي واجهت كورتو كانت إصابة قائد المدفعية بتاعته دو مارتان خلال الاشتباك الأخير في مدينة أوليول، وكان محتاج لبديل كفء يعوضه في أسرع وقت. فاقترح أحد الضباط أصحاب الأصل الكورسيكي اسم ضابط شاب عشان يكون البديل بتاعه، مشيدا بيه وبفكره اللي كان سابق سنه، وكان الضابط ده هو نابليون بونابرت بنفسه. نابليون في الوقت ده كان متواجد في المنطقة وبينقل شحنة بارود في الطريق المؤدي لمدينة نيس، وتوقف في المنطقة عشان يقدم احترامه للضابط اللي كان اقترح اسمه على كورتو. وكان ازدياد شعبيته في الجيش في الفترة الأخيرة بسبب أفكاره الثورية وتأييده للجمهوريين من أهم الأسباب اللي خلت الضابط ده يرشحه إن هو يكون قائد المدفعية الجديد. ومن اليوم الأول لاستلامه المهمة ظهر الفكر العسكري المميز لنابليون، وبدأ فورا في تجهيز القوة المناسبة لحصار مدينة طولون. فالإنجليز وحلفائهم كانوا سيطروا على كل مداخل ومخارج المدينة، وبنوا العديد من القلاع الحصينة حواليها. فبدأ نابليون في جلب المدافع والأسلحة من المناطق المحيطة بيهم، واستغل رغبة السكان في المناطق دي واللي كانوا عايزين يثبتوا إن هم ما خانوش الجمهورية لصالح أعدائهم، فأخذ منهم الحيوانات والأكل لكل الجيش. بالإضافة إلى إنه استدعى كل ضباط المدفعية المتقاعدين في المنطقة عشان يخدموا معاهم، وبدأ فورا في تدريب كل القوات اللي معاه على استخدام المدفعية بشكل فعال وسريع تمهيدا لدورهم الكبير في المعركة اللي هتحصل. ومش بس كده، ده بدأ كمان يحط خطة فعالة لتدمير كل قوات الأعداء واقتحام طولون. نابليون كان شايف إن هم عشان يسترجعوا مدينة طولون ما كانش قدامهم غير إن هم يسيطروا على قلعة لاجاليت وقلعة بالاجيور الموجودين أعلى تل القاهرة، ويخلوا المنطقة كلها في طولون تحت نطاق مدفعيتهم عشان يقطع الطريق على الإنجليز ويمنعهم من دخول الميناء في طولون، فيضطروا بعدها للانسحاب. وكان شايف إن نقطة الضعف الوحيدة في خطته هي عدم كفاءة الضباط الأعلى رتبة منه في تنفيذها، فهو كان بيعاني جدا من إن هم دايما في جدال معاه على أفكاره وخططه. فكتب جواب للجنة السلامة العامة في الجيش وطلب إن هم يجيبوا ضباط كفء يستلموا القيادة عليه هو شخصيا بدل الموجودين، لأن الخطط كلها كانت هتفشل بسبب عجرفتهم لو فضل الوضع زي ما هو عليه. وفعلا كأن قلبه كان حاسس، فقلة خبرة كورتو العسكرية خلته يبعت مجموعة صغيرة عكس اللي نصح بيها نابليون عشان تهاجم الإنجليز في المنطقة دي، وده تسبب في هزيمتهم وانسحابهم السريع بعدها أمامهم. ومش بس كده، ده بالحركة دي خلى الإنجليز وحلفائهم واعيين للخطة اللي كان ناوي عليها الفرنسيين، وبدأوا بسرعة في بناء قلعة جديدة كبيرة أطلق عليها قلعة مالجراف في بداية التل اللي بيؤدي للقلعتين عشان تحميهم، وأضافوا كمان 3 قلاع صغيرة حواليها عشان تأمنها، فزادت صعوبة الوضع عن قبل كده. نابليون استاء جدا من التطور السيء للموقف، وحاول إن هو يستجيب عن طريق إضافة قوة مدفعية جديدة جنب الموجودة على تل سانت لوريان عشان يأمن المكان كويس. فاضطرت السفن الإنجليزية في الميناء للتراجع بعد ما أصبحت داخل مرمى النيران الفرنسية. في اليوم الأول من شهر أكتوبر بدأ رؤساء نابليون يتخلوا عن تنفيذ الخطة بتاعته، وأعطوه الأوامر بقصف قلعة مالبوسكيت الكبيرة تمهيدا لاقتحام المدينة من الناحية دي. فأقام نابليون قوة مدفعية كبيرة سماها كونفنشن على تل أريني في مواجهة القلعة دي، وبعت قوات جديدة لتعزيز المدفعية في المناطق المحيطة بيهم. ولكن رغم كده ظل الوضع على ما هو عليه لحد ما جت انفراجة أخيرا بإزالة الجنرال كورتو من القيادة واستبداله بقائد آخر، واللي بعد فشله السريع في تنفيذ هجوم على قلعة مالجراف تم استبداله بقائد محنك اسمه دوغميير. دوغميير من اليوم الأول أدرك الخطة العبقرية لنابليون، وشاف إنها الوحيدة اللي هتنفع لو عايزين يسترجعوا مدينة طولون، فبدأ بمجرد وصوله بالعمل على تنفيذ الخطة دي، وأمر بإضافة قوة مدفعية جديدة بالقرب من القلعة، وبعدها بأسبوع أضاف قوة مدفعية جديدة على شمالها. ولكن نظرا للقصف الشديد اللي تعرضت له المدفعية دي من القلعة بدأ الرجال يهربوا بسرعة منها ويتراجعوا. وهنا ظهرت قوة شخصية نابليون العسكرية، فبدأ يلقي على رجاله الخطبة وسمى القوة دي قوة رجال بلا خوف. فتحمس الجنود جدا ورجعوا ليها ووصلوا قصف القلعة من مكانهم. ومش بس كده، ده أضاف كمان قوة جديدة من المدفعية عشان يساعدوهم. أصبح الوضع خطر جدا على الإنجليز بعد ما بقوا يتعرضوا للقصف من كل الجهات تقريبا،
فقرروا تنفيذ هجوم مفاجئ على المدفعية اللي كان حاططها نابليون على تل أريني عشان يجبروا الفرنسيين على إيقاف قصفهم على قلعة مالجراف، وقدروا إن هم يسيطروا عليها بالفعل. لكن بسبب توقع دوجمير ونابليون للهجوم ده، نفذوا هجوم مضاد ضدهم في الوقت المناسب، وأجبروهم إن هم يتراجعوا وأسروا قائدهم تشارلز أوهارا، واللي أعلن استسلامه للفرنسيين. تم ترقية نابليون لكولونيل بعد الانتصار الكبير ده، وفي ليلة 16 ديسمبر وتقريبا في منتصف الليل نفذ دوجمير ونابليون هجوم عنيف على قلعة مالجراف والقلاع اللي كانت حواليها، واستمر القتال العنيف جدا ما بين القوات طوال الليل تقريبا، وأصيب نابليون إصابة خطيرة جدا في فخده كانت على وشك إن هي تنهي حياته. ولكن مع حلول الصباح قدر الفرنسيين إن هم يسيطروا على القلعة أخيرا بعد انسحاب الإنجليز منها، وتم وضع المدفعية فيها فورا، وبدأت تقصف القلعتين الكبار أعلى التل، فاضطر الإنجليز وحلفائهم إن هم يتراجعوا وتركوا القلاع خالية تماما للفرنسيين. وفي نفس الوقت تقريبا كان الجنرال الفرنسي لابويب قدر يسيطر على قلعة مالبوسكات وفارون في الناحية التانية من المدينة، فانقلب الوضع وأصبح الحلفاء محاصرين تماما ومعرضين للقصف الشديد من كل النواحي داخل المدينة. فأمر الأدميرال سيدني سميث القوات بإخلاء المدينة وتدمير جميع السفن الفرنسية في الميناء. بدأت قوات الحلفاء تحط الخطة لتدمير السفن الفرنسية قبل رحيلهم، وكان هدفهم الأساسي هو الثلاث سفن العملاقة خارج المينائين. فالسفن دي كانت بتحتوي على كل مخزن الوقود والبارود الخاص بالأسطول الفرنسي كله، ونظرا لخطورتها كانت واقفة بره الميناء لحماية المدينة من خطرها. وكان تدمير السفن دي هيسبب انفجار كبير جدا وهيسهل عليهم تدمير باقي الأسطول في المينائين. ففعلا تقدمت سفينة الجنرال الإنجليزي سيدني سميث ومعاها 3 قوارب أخرى عشان يحموا سفن الحلفاء اللي راحت تنفذ المهمة دي. وفي حوالي الساعة 8 مساء وصلت سفينة إنجليزية محملة بالمتفجرات للميناء الجديد، وصارت وسط السفن الفرنسية فيها. فلما بقت وسطهم تم إشعال النيران فيها فتسببت في انفجار كبير جدا، وما هي إلا لحظات واشتعل الميناء الجديد بكل السفن الموجودة فيه. جنرال سميث بدأ يتراجع فورا بعد ما كشفت النيران عن موقعه القوات المدفعية الفرنسية، ولكن خلال تراجعه انفجرت أحد السفن العملاقة المحملة بالبارود وتسببت في إغراق قاربين من اللي كانوا معاه، وقتل أحد القادة و3 رجال فيهم. ولكن رغم كده حاول سميث ان هو يتجه ناحية الميناء القديم لتدمير السفن الفرنسية فيه، بعد ما لاحظ ان الحرائق اللي حصلت فيه كانت بسيطة، ولكنه وجد ان الاوان كان فات بعد ما نجحت القوات الفرنسية اخيرا في دخول المدينة والسيطرة عليها. فاضطر للانسحاب فورا مع قوارب كثيرة واللاجئين من مدينة تولون، واللي كانوا خايفين من انتقام الجمهوريين لمساعدتهم للعدو. وبكده انتهى الحصار اخيرا بطرد الحلفاء ورجوع مدينة تولون تحت سيطرة الفرنسيين من جديد. بعد انتهاء الحصار ودخول القوات الفرنسية للمدينة تم تنفيذ انتقام مروع من كل اللي كانوا مواليين للحلفاء، فيقال ان تم اطلاق النار على كل السكان اللي كانوا بيحاولوا يهربوا ويلحقوا بسفن الحلفاء، واللي نجا منهم من اطلاق النار غرق خلال محاولته للهروب. بالاضافة الى ان تم اعدام وذبح 800 سجين من المدينة من غير اي محاكمة. ورغم ان بعض المصادر اشارت الى ان نابليون كان بيعالج من جراحه اثناء تنفيذ المذابح دي، إلا إن بعض المصادر الأخرى اتهمته إن هو كان السبب الرئيسي فيها واستغلتها للترويج ضد وحشيته فيما بعد. انتصار تولون كان الأول في تاريخ نابليون العسكري، وقدر إن هو يلقي الضوء على عبقريته العسكرية وتفكيره الفريد من نوعه، وزاد من إيمانه إن هو يقدر يكتب تاريخ يعيش للأبد زي كل القادة اللي كان قرأ عنهم في صغره. فبسبب الخطة بتاعته قدر الفرنسيين إن هم يستردوا مدينة تولون ويسترجعوا جزء كبير من الأسطول البحري بتاعهم رغم خطة الحلفاء المحكمة للسيطرة عليها. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.